أعلن الفريق المغربي الفاسي رسميا التعاقد مع المدافع المغربي محمد جواب في الميركاتو الصيفي، وجاء التعاقد ديال الماس مع جواب من بعد ما وصل اتفاق نهائي مع ريال فالادوليد على قبل الانتقال ديال اللاعب، حيث كمل النادي الفاسي كاع الاجراءات المتعلقه بالصفقه قبل ما يسيني المدافع المغربي على عقد كيمتد العامين مع امكانيه تمديد العام الثالث اوتوماتيكيا. وكان جواب تدرج في اكاديميه محمد السادس قبل ما ينتقل للصادرين الفرنسي فين كمل مسار احترافي، ومن بعد دوز تجربه مع اميان على سبيل الاعاره باش يقلب على فرصه اكبر للمشاركه مع الفريق الاول. وفي صيف 2025 انتقل المدافع المغربي للريال فالادوليد اللي لعب مع 7 ديال الماتشات رسميه في الموسم اللي فات وسجل فيه هدف واحد. تعثرات في اللحظات الاخيره صفقه انتقال دولي مغربي نيف اكارد من فريق اولمبيك مارسيليا الفرنسي للريال سوسيداد الاسباني، وكترجع تفاصيلها تطور مفاجئ لمحادثه شخصيه جمعت اكارد بالمدرب ديال ريال سوسيداد بعد ما دوز المدافع المغربي الفحص الطبي بنجاح. وخلال هذا اللقاء اصر المدرب على ضروره اشتراك اكارد كلاعب اساسي وباقصى طاقه ممكنه ملي تبدا منافسات الدوري الاسباني، وهذا الطلب ترفض من طرف الدولي المغربي اللي عبر على الرغبه ديالو باش يرجع للملاعب بشكل تدريجي باش يتفادى الانتكاسه او تكرار الاصابه القديمه ديالو. وقدام هذا الاختلاف في وجهه النظر فضل اكارد يتراجع على الصفقه وحط السلامه البدنيه ديالو كاولويه قصوى. وهذا الفشل ديال الصفقه حط اداره اولمبيك مارسيليا في موقف صعيب من بعد ما كانت وصلت لاتفاق نهائي مع اداره ريال سوسيداد كيقضي بانتقال اكارد على سبيل الاعاره، وهي خطوه كانت باغا منها تخفف عبء الاجور في الميزانيه ديالها. كيبان بلي الوضعيه ديال سفيان الكرواني بدات كطرح بزاف ديال التساؤلات بعد ما غاب على قائمه الفريق في اول ماتش في الدوري ضد الشباب بلا ما يعلن الفريق على حتى شي سبب رسمي. الغياب ديال الكرواني جا في الوقت اللي عنات فيه الفرقه على قائمه اللاعبين المصابين وما كانش فيهم المغربي سفيان الكرواني، وزيد عليها القادسيه قربت تحسم الصفقه ديال الهولندي رايندرز، الشيء اللي يقدر يزيد يعقد وضعيه اللاعب الاجانب في الفرقه من بعد ما تكمل القائمه. تكلم الدولي المغربي نصير مزراوي اللاعب ديال يونايتد على الجاهزيه ديالو في البدايه ديال الموسم، واكد بلي فتره الراحه اللي خداها بعد المشاركه في نهايات كاس العالم مع المنتخب المغربي ما اثرش على المستوى البدني ديالو. وزاد مزراوي باللي كيحس بالجاهزيه قبل بدايه الموسم، ووضح ما كنظنش بلي ضيع بزاف في 3 ديال السيمانات ديال الراحه، لعبت بزاف ديال الماتشات في كاس العالم داكشي علاش انا ماشي بعيد على احسن مستوى بدني عندي. واكد المدافع المغربي بلي اجواء داخل المجموعه كتعاون لعابه جداد باش يندمجوا بسرعه، واشار بلي الفرقه فيها علاقات مزيانه بيناتهم، وقال اندمجوا بشكل مزيان بزاف، عندنا فرقه مزيانه ديال اللعابه وكل شيء كيتعامل بسلاسه، وكنظن بلي عندنا لعابه كيعطيو الوافدين الجداد هذا الشعور بالراحه. وبين المزراوي التطور اللي عرفته التشكيله في هذا الميركاتو، واشار بشكل خاص للرجوع ديال راشفورد وقال درنا تعاقدات واعره، راشفورد رجع ويقدر يكون لعاب مهم هذا الموسم الا ما مشاش. الفرقه مازال قويه بل زادت تصبحات اقوى، داكشي علاش خاصنا نطمحوا نحققوا حوايج كبر في اشاره للطموحات اللي حاطينها اللعابه ديال يونايتد قبل ما يبدا الموسم الجديد. وختم مزراوي الظهور ديالو في مرحله التحضيرات بمشاركه 30 دقيقه ضد ليدز يونايتد فين قدر يسجل ضربه ترجيح حاسمه وعطى الفريق الفوز بعد ما سال الماتش الودي بالتعادل بهدف لمثله. وصل فريق لايبزيج الالماني اتفاق مع الدولي المغربي سمير المرابط اللاعب ديال ستراسبورغ على قبل الشروط الشخصيه خطوه باش ينتقل للفريق خلال ميركاتو الصيفي الحالي. وعلى حساب موقع فوت ميركاتو فالمرابط عطى الموافقه ديالو باش ينتقل للفريق الالماني من بعد ما نجحوا المسؤولين ديال لايبزيج باش يقنعوه بالمشروع الرياضي ديال الفريق. وكيبقى فريق ستراسبورغ هو الطرف اللي خاص النادي الالماني يوصل مع الاتفاق نهائي باش تكمل الصفقه، حيث مازال ما تحسماش المفاوضات بين الفريقين على قبل الانتقال ديال اللاعب المغربي. وجا الاهتمام ديال لايبزيج بالمرابط في اطار السياسه ديال الفريق الالماني اللي كتستقطب اللعابه الصغار اللي عندهم امكانيات عاليه والاستثمار في التطوير ديالهم ويعطيهم الفرصه باش يبانوا على المستوى الاوروبي. ومن المنتظر تشهد الساعات الجايه بزاف ديال المفاوضات بين لايبزيج وستراسبورغ، حيث الفريق الالماني باغي يحسم الصفقه في الوقت المتوقع فيه يتمسك الفريق الفرنسي بالمطالب الماديه ديالو خلال المفاوضات. المرابط من العناصر الشابه اللي لفتت الانظار مع ستراسبورغ، الشيء اللي خلاه يدخل في اهتمامات بزاف ديال الفرق قبل ما يتقدم لايبزيج بشكل جدي في سباق التعاقد معاه. دخلوا المغربيين ايوب اميموني ويونس بن طالب تحضيرات مكثفه مع الفرقه ديال انتريخت فرانكفورت في الموسم الكروي الجديد، حيث باغيين بجوج يثبتوا بلاصتهم في التشكيله الاساسيه ديال انتريخت ويقنعوا المدرب وحتى الناخب الوطني محمد وهبي. وانطلق ابن طيب قوه في التحضيرات ديالو بغرض يعوض داكشي اللي فات منه الموسم اللي فات بسبب الغياب ديالو على الماتشات بسبب اصابه اضطر معاها يدير عمليه جراحيه. في الوقت الدولي اميموني اللي حافظ على الريتم الهجومي ديالو خلاه ياخذ ثقه الناخب الوطني محمد وهبي باش يعطيه هديه الحضور في مونديال 2026 مع المنتخب المغربي. ومن خلال التحضيرات مع الفريق ديال انتريخت فرانكفورت لعبوا بجوج مجموعه من الماتشات الوديه، واخرها
كان نهار الاربعاء وسال ب5-1 وسجل بنو طالب هدف من هاد الاهداف الخمسه ولعب الماتش كرسمي قبل ما يتم الاستبدال ديالو في الدقيقه 46 وهي نفس الدقيقه اللي تبدل فيها امين موني اللي قدم تمريره حاسمه في الهدف الثالث. اللعابه بجوج غادي يقلبوا على التنافسيه في الموسم الرياضي الجديد باش يكسبوا ثقه المدرب ديال اندريخت فرانكفورت ومحمد وهبي مدرب المنتخب المغربي. ورغم التصريحات السابقه اللي عبر فيها اللاعب امين موني على خيبه الامل ديالو بسبب الغياب على القائمه النهائيه ديال المونديال وفتحات القيل والقال على امكانيه تمثيل المانيا، الا ان اللاعب حط صوره بالعلم المغربي رفقه الزميل ديالو ايوب امين موني واللي كتاكد بلي التعلق ديالو بالقميص الوطني مازال حاضر وان الباب ما مسدوش كما كيتصور البعض. وكتعتبر هذه اشاره واضحه للطاقم التقني للمنتخب المغربي بلي اللاعب جاهز ومستعد وكينتظر الفرصه ديالو في المعسكرات القادمه. شهد المستقبل ديال سفيان امرابط تطور جديد في نادي فينيرباتشي بعد ما قررت اداره الفرقه تبدل الموقف ديالها تجاه اللاعب بسبب عدم التوصل بعرض مالي مناسب باش تبيع العقد ديالو في الميركاتو الصيفي الحالي. وكان امراض كيتواجد ضمن قائمه اللعابه المرشحين باش يغادروا فينيرباتشي خصوصا في ظل القواعد الجديده المتعلقه بقائمه الاجانب في الدوري التركي واللي كتفرض على الفرق تعامل مع عدد محدود من اللعابه الاجانب. وعلى حساب ما جاب الصحفي التركي سيرجان اداره فينيرباتشي مازال ما لقات العرض اللي رضي الطموحات الماليه ديالها باش تخلى على اللاعب المغربي واخا القيمه السوقيه ديالو حاليا كتقدر ب 10 ديال مليون يورو. وقدام هذا الوضع قرر النادي التركي ما يزربش بيع الدولي المغربي باقل من القيمه اللي كيشوفها مناسبه وفتح الباب قدام خيار اعاره مره اخرى لموسم اخر من بعد ما دوز الموسم اللي فات اعاره مع ريال بيتيس. وبدات اداره فينيرباتشي بالفعل محادثات على قبل امكانيه انتقال امرابط على سبيل الاعاره في خطوه تسمح للنادي يتخلص مؤقتا من واحد من اللعابه الاجانب مع الاحتفاظ بالملكيه ديالو والاستفاده من امكانيه البيع ديالو مستقبلا. واللي كيثير الانتباه في صيغه الاعاره المرتقبه هو ان فينيرباتشي مستعد يتحمل جزء من الراتب ديال اللاعب المغربي وهذا الشيء يقدر يسهل تواصل الاتفاق مع الفرقه اللي غادي تاخذ الخدمات ديالو في الموسم الجاي. وكان امرابط دوز الموسم اللي فات تجربه في الدوري الاسباني بقميص ريال بيتيس بعد ما انتقل ليه على سبيل الاعاره من فينيرباتشي وقدم خلال الخبره ديالو في مركز الارتكاز قبل ما يرجع للنادي التركي مع بدايه التحضيرات للموسم الجديد. باقي الدولي المغربي رايان بونيدا كيزيد يغيب على الاستعدادات ديال فريق اياكس امستردام حيت مازال اللاعب ما واجدش بنسبه 100%. وكشفت تقارير اعلاميه هولنديه بلي اياكس دار حصه تدريبيه الاخيره باش يلعب مباراه اياب الدور الثالث من تصفيات دوري المؤتمر الاوروبي وغاب عليها بونيدا اللي باقي ما واجدش من الناحيه البدنيه وما قدرش اللاعب المغربي يلعب حتى شي دقيقه مع اياكس في فتره تحضير الموسم الحالي وباقي خارج تدريب جماعيه حيت مازال ما واجدش تماما. وكان المدرب الاسباني ميشيل وضح في تصريحات سابقه بلي بونيدا محتاج 2 أسابيع اضافيه باش يكون موجود المنافسه، الشيء اللي كيجعل الموعد ديال اول ظهور ليه مع الفرقه مرتبط بالتطور ديال الحاله البدنيه ديالو في الايام الجايه. استمرار الغياب ديال بونيدا كيشكل ضربه للاعب الشاب اللي كان كيتمنى يستغل فتره التحضير باش يفرض راسو في حسابات الطاقم التقني الاياكس خصوصا مع المنافسه القويه على المراكز الهجوميه.